بسم الله الرحمن الرحيم وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي أكرمي مثواه وعسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت
وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه